اهلا بكم في قناتكم على كيفك. النهارده هفرج بس حضراتكم يعني شغل غسالة الاطباق، او بنحط الحاجه فيها ازاي، بنرصها ازاي، هل لازم اغسل المواعين وانضفها زي ما البعض يعني بيبالغ في النقطه دي قوي. يعني لو انا جايباها ليه، لو انا يعني هغسل المواعين بقى ده غسل جيد والكلام ده، وانا جايباها ليه؟ ده منظر المواعين. وطبعا لو انت عندك غسالة اطباق ومواعينك هتحطيها كده على الحوض، ما تجيبهاش احسن. انا يعني نفسيتي تعبانه من المنظر، بس لازم ان انا كنت اصور يعني معاكم طبعا شكل المواعين. يعني ما بتدخل بننضفها ازاي، شكلها بيبقى ازاي بالشكل ده. قلنا لازم غسالة الاطباق يا جماعه تبقى جنب الحوض. انا كده فتحت الغساله بتاعتي الطبيعي بتاعي، اول ما اي حاجه تتوسخ برصها كده في الغساله. الدرج الاولاني ده بيبقى للمعالق والكبش والحاجات الكبيره، وحط هنا السكينه بتاعه الكبه بالشكل ده. الدرج التاني دايما بيبقى للكوبايات، لعلب صغيره، لاطباق صغيره. مثلا هنا المطحنه دي كان فيها جبنه رومي، بشرت فيها جبنه رومي، هتتغسل عادي جدا. ادي الكوبايه دي كان فيها زي زيت او سمنه، نفس الحكايه الكوبايه دي بالشكل ده برضو باين الشكل فيها. متهيألي الكوبايه دي ايوه مرحله ما كانت مطرحها نسكافيه. يعني مش لازم تدخلي غسالة الاطباق المواعين بتاعتك مغسوله فيها. ده الرف التاني، حاطه هنا الكبه بتاعتي، كنت عامله عجنه وكده، والحاجات دي بتسيح مع الحراره يعني. في اطباق زي كده، اطباق كده يعني بشيل بس البواقي بتاعه الاكل. يعني بشيل بواقي الاكل، مش بندخل حاجه نضيفه. عايزه دي كده نضيفها رز بايت. طبعا الغساله كده لو انتوا شايفينها مليانه، لا الغساله لسه فاضيه يعني. هاجي هنا عند الحوض، بتجيبي وصفه بنيجي هنا يا جماعه عند الحوض، عندك مصفى مثلا بالشكل ده. مثلا الكوبايه دي يا جماعه يعني مطرحها لبن رايب، ولا هشطف ولا حاجه، تدخل كده مفيش اي مشاكل. دي مش الحاجات الصلبه اللي احنا بنقول ان هي بتعوق عمل الغساله. بواقي الاكل انت بتفضيها. دي كوبايه عصير هتدخل كده عادي جدا. الكوبايه دي مثلا مطرحها شاي، هبدا ان انا اكب الشاي كده في المصفى بالشكل ده، واخرج التفل من الكوبايه، بحيث ان انا ايه هتدخل هي كده ايه الكوبايه بعد ما نزلت التفل منها. يعني بس بنزل التفل من الكوبايات بتاعتي، التفل بتاع الشاي كده بينزل كده، ويبقى اتاكد ان الكوبايه مفيهاش اي تفل يعني. بدخل الكوبايه بالشكل ده كده، وبجمع طبعا الحاجه كلها في المصفى وهتترمي. مثلا عندك اللي هو الباقي من القهوه ده برده ما يدخلش كده، لازم ان انا برده ابدا ان انا اشيل بواقي القهوه وتدخل الكوبايه بالشكل ده. يعني بفضي بس التفل، الشاي، ال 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 القهوه، الحاجات دي. مثلا الكوبايه ديت مطرحها نسكافيه وكان لازق فيها، دي عادي تدخل عادي، مفيش اي مشكله. العلبه دي يا جماعه كان سلطه انا عاملاها، طبعا مش هتطلع بالسلطه يعني. انا جايبه الميه النهارده عندي كمان ضعيفه. هنا هدخل كده العلبه دي، مش مشكله، دي مش بقايا، ده الحاجات دي مش اللي هي البقايا اللي انت تقولي لا ما تنفعش تاخد غساله. ده طبق كان طبق كيكه عادي. هنا السكينه دي كانت مطرح ما كنت بقطع كيكه عادي. الحاجات دي كلها بتسيح في الحراره بتاعه الغساله. الطبق ده مثلا مطرحه كان جبنه ادخله عادي. الطبق ده كنت عاجنه فيه برضه يدخل عادي. الحاجات دي بتدوب، الحاجات دي كلها بتدوب، ما بتعوقش عمل الغساله او بيبقى فيه مشكله، ولو في حاجه هتتجمع في الفلتر يعني. لكن مثلا حله زي كده فيها بقايا رز، ده طبعا لازم يتشيل كويس جدا. هشطفها دلوقتي واشيل بس الرز اللي لازق ده، يعني الفضلات اللي هي زي السلطه، بواقي السلطه، بواقي الرز، بواقي اكل، بواقي مكرونه. الحاجات دي كلها طبعا لازم اتاكد ان انا منضفاها كويس، ويعني حطها كده في المصفى
بجمع كل حاجه في المصفى كده، وبعدين على في كيس وعلى باسكت يعني القمامه وكده، وبتدخل بنضف طبعا المصفى كده ما يكونش فيه اي دفء، وتدخل تتغسل في الغساله عادي جدا يعني جوه الغساله. لو انت شايفه ان يعني ما غساله مش هتدخلي فيها، ما ينفعش تدخلي فيها الكوبايات بالتفل او بالقهوه او ببواقي سلطه او بواقي اكل او رز، هي الحاجات دي كلها تقدري، والحاجات دي كلها تقدري تعمليها وانت قاعده على ترابيزه السفره او على الترابيزه عندك في المطبخ، تنضفي كل الاطباق بسهوله ساعه الاكل، لانها طبعا بتبقى لينه وسهله. حله زي حله الرز فيها بواقي اكل، لازم الاول تدخلي الحله ما فيهاش بواقي رز مثلا او بواقي طبيخ او بواقي كده. لكن لو في مثلا يعني اثر طبعا لدهون لبتاع، الغساله وظيفتها ان هي بتشتغل بضغط ميه وبسخونيه مع المسحوق بتدوب لك الحاجات دي كلها. ولو خطأ منك كان في مثلا حبايه رز حاجه بسيطه بتتجمع في الفلتر، فتنضفي الفلتر بتاعك بصفه دوريه. الفلتر يا جماعه بيكون موجود في الغساله زي ما كده هوري حضراتكم هنا. هو ده الفلتر، ده بيتشال عادي جدا وبنغسله وبننضفه مفيش اي مشاكل. البقعه دي طبعا اللي حوالينا نتيجه ان انا كنت بحط الايه، حاطه المواعين وكده، بس ما غسلتش يعني، دي نتيجه ان انا كنت بجمع فيها المواعين. لكن طبعا لما اشغل الغساله بتاعتي والحاجات دي كلها هتنضف. الكبه بدخلها عادي جدا، المفرمه عادي. غساله طبعا هي غساله اسمها غساله اطباق مش غساله حلل، لكن احنا بقى يعني والغسالة يا جماعة طبعا هي غسالة أطباق مش غسالة حلل، لكن احنا طبعا كستات عايزين الغسالة تعمل لنا كل حاجة، يعني نفسنا الغسالة تعمل كل حاجة، فبندخل فيها حلل، لكن هي أصلا مخصصة للأطباق. وطبعا أنا هنا شلت اللي هي البقايا الصلبة اللي كانت من الرز، شطفة بس سريع كده، ونزلت كده في الصفاية بتاعتي، وبدخل الحلة ما فيهاش أي أثر غير أثر اللي هي الدهون. يعني النشا اللي كان في الرز طبعا والزيت اللي عملت بيه الرز بتدخل عادي جدا بتتغسل عادي. كل الحاجات دي هدخلها كده عادي. الالومنيا يا جماعه سجان الالومنيا ما بتتغسلش في الغساله. الالومنيوم لو دخلناه في الغساله هيسود نتيجه الحراره اللي بيدخل الغساله. الاستانلس، البايركس، الحلل اللي هي السيراميك اللي هي الجرانيت التيفال ده بيدخل عادي جدا. لكن لو انت عندك الحلل القيمه وخايفه عليها مثلا تتضر مع الوقت، بتتضر التيفال بيتضر مع الوقت، الجرانيت بيتضر مع الوقت. فلو عندك حله او اتنين تيفال او جرانيت، يعني احنا اغلبنا في بيوتنا الاستانلس هو المتعارف عليه، اغسليهم على ايدك يعني حله او اتنين. بالنسبه للكوبايات اللي فيها نقشه، انا بدخلها عادي وما بيحصلش حاجه، لان انا بستخدم درجه حراره 55، يعني انا ما بستخدمش درجه حراره عاليه، بستخدم درجه حراره 55 في الغسيل بتاع الكوبايات بتاعتي. لا انت جربي، يعني لو مره استخدمت البرنامج 50 او 55 ما نفعش معاكي في برنامج 65. لو البقعه عندك مثلا ما بتطلعش، لو التنظيف بتاعها مش عاجبك قوي، لكن هي بصراحه نعمه يعني. وطبعا انا اسفه جدا للمنظر ان انا اول باول بدخل في الغساله، لان لو المنظر كده عندي انا هكرهها مش هحبها يعني. لا انا اول كوبايه علبه حاجه على طول هتخلص من الفضلات اللي فيها وعلى طول ادخلها في الغساله. لان بالطريقه دي هيبقى وجود غساله اطباق في البيت مزعج. لو انت من الناس اللي بتجمع المواعين وتيجي اخر اليوم تعبي لا في الغساله، انا شايفه الموضوع صعب جدا جدا. وكمان بتبقى الاكل لزق في الحلل والسلطه دي مثلا ركنتها شويه لزقت برضو، فبيبقى الحاجات لزقت منك. فالحاجه لما بتبقى المواعين لسه البقعه اللي فيها او البقايا فيها طريه بتقدري تخلصي منها بسرعه. فوانت قاعده على الترابيزه تخلصي على طول من بقايا الاكل عندك وانت قاعده، سواء في كيس، سواء في المفرش اللي بتاكلي عليه، سواء كده، وبسرعه تخلصي منهم ودخلي الاطباق بتاعتك من غير شطف. غسالة الاطباق يا جماعه مش زي ما انتم فاهمين لازم غسل جيد جدا، او انها تدخل مجرد ان هي بس تتعرض فيها للتسخين والتعقيم وبس. لا، غسالة البقع عادي بتتخلصك من البقع وبتخلصك من كل حاجه، لو اخترتي درجه الحراره المناسبه، لو اخترتي البرنامج المناسب، لو حطيتي مواعينك مرصوصه صح متنظمه صح، ما تحطهاش متكومه على بعض او مش سايبه فيها مساحه لعمل الرشاشات دي، ساعتها هتطلعك مواعين مش نظيفه. يعني لو كونت المواعين
بشكل ما بيسمحش بمرور الميه او بالرشاشات بتاعتي في الغساله تشتغل كويس، يبقى هتطلع المواعين مش نظيفه. هكمل رص الغساله، ولما اجي اشغلها هفرجها لحضراتكم. وكده انا فضيت الحوض من المواعين، دخلت المواعين كده في الغساله الحمد لله. عندي السيجاره الالومنيوم دي كنت خابزه فيها، ويعني هي كده تعتبر ان انا شلت بس البقايا اللزق اللي كانت، يعني البقايا بتبقى مطرح الخبيز والعجين، لكن لسه طبعا هلمعهم وانضفهم وانشفهم وعينهم عشان بقوا على الميه وكده. لكن انا لو دخلتهم هم المرحله دي هيكونوا انضف، يعني لما اطلعهم في الغساله مش هيكونوا نضاف، هيكونوا متبهدلين اسود نتيجه الغلي والميه والتسخين. فكده ده كده هم لو دخلتهم مش هتقول لا الغساله، لكن الالومنيوم ما يدخلش انه هيطلع اسود. زي حله جبتي فيها ميه وغليتيها الميه على النار تطلع ايه في الاخر؟ بتلاقي اثر سواد طبعا، وتقعد تدعكي فيها. فدول على ايدي هغسلهم، لكن لو دخلتهم الغساله ممكن اقعد يوم كامل عشان ارجع لهم اللمعه دي من وش الصاج وظهر الصاج، اقعد يوم كامل فيهم. هنا الغساله هفرج حضراتكم الرص بتاعها. هنا حطيت المعالق زي ما احنا شايفين. مثلا هنا في معلقه مثلا فيها اثر نتيجه مثلا زبادي او مثلا مهلبيه او كده، فلا دي تنضف عادي. لكن مش مدخله معلقه فيها مثلا مكرونه او فيها رز مثلا اهو، ومدخله حتى السكينه. ودي القطاعات اللي هي بقطع بيها برضو البسكوت، بدخلها تبقى معدوله كده وما تعقش. يعني بصوا الدرج بيتحرك بسهوله اهو، ما فيش اي اعاقه. ده الدرج اللي هو الاول المعالق مهم جدا يا جماعه. يعني اللي بتقولك انا مش هجيب درج معالق في الغساله، لا والله مهم. وانت لو انت مش عايزه بطريقه معينه، ادي فيك اهي بتتفك كده من ناحيه وتشيل الدرج خالص وتستخدمي. لو انت عندك حاجات عاليه يعني في الدرج ده، فليه نستغنى عنه؟ يعني انا وقت لما عندي حاجه عاليه بقوم فكه الدرج وعيناه، ما يكونش عندي معالق كتير بالشكل ده. او ممكن اعلق المعالق في الناحيه دي، يعني اللي هو الرف ده. فده مهم. يعني انا شايفه ان الرف ده مهم، مش مهم واخد كميه كبيره يا جماعه. بصوا واخدين كميه كبيره جدا. وساعات لو انا ما عنديش معالق كتيره بحط طبق صغيره زي كده، فيه طبق فناجيل بنيم فيه الغطيان بتاعه العلب بتاعتي بالطريقه دي. تاني درج بالشكل ده رصيت فيه كل الحاجه، حتى السكينه اهي اللي انا قلت لحضراتكم عليها اثر الجاتو والكيكه اهي زي ما هي. الكوبايات اهي بنفس الكوبايات، كوبايه لبن رايب وكوبايه عصير. المفرمه برضو زي ما هي اهي، اللي هي مطحنه يعني. انا بحط النشابه، هو المفروض ما تحطيش حاجه خشب بس انا بحطها. وادي العلب بتاعتي انا حطاها كده بالشكل ده مكانها اهو، حطها بالشكل ده. المهم ان هي ما تعوقش حركه الدرج وكافي. في اماكن برضو لسه هنا، فانا يعني ايه بفكر احط ايه الغطا ده بالشكل ده كده، يعني الغطا بالشكل ده في المكان ده. يعني هو كل رف ليه رشاشه ميه بتاعه. وهنا برضو دي انا حطاها كده برضو. المواعين يعني مش نظيفه يا جماعه، انا بس بوري حضراتكم المواعين مش نظيفه. تاني درج زي ما احنا شايفين كده، حطيت المصفى دي بعد ما صفيت الاكل نضفتها طبعا وحطيتها. وده اللي هو بتاع الكبه، يعني الغطا بتاع الكبه. وهنا ادي الطبق اللي كان فيه العجين زي ما هو كده، بس حاطه الاطباق بالشكل ده وكافيه بالشكل ده كده عشان ما ياخدش ايه مساحه يعني. دي حله الرز، دي الاطباق بتاعتي برضو في مساحه ايه تانية اهو يا جماعه. وبالشكل ده لازم اسيب مساحه للحاجه عشان تنضف. يعني بصوا لازم مادام حاطه علب او حاجه، ادي العلبه اهي يا جماعه بتاعت مطرحها سلطه، يعني زي ما انا شلتها زي ما حطيتها معاكم اهي. بس لازم اسيب ايه مساحه في الدرج عشان الحاجه تنضف. الرف بتاعك يبقى فيه مساحه تقدر تدخل الميه عشان تنضف المواعين. وكنت حاطه ده كده بالشكل ده كان الدرج. اوقات لو عندك حلل، لو انت تقدر الكبه مثلا ممكن تاخد مكانها حلل. الاطباق الكبيره دي اوقات طبعا ما بحطهاش، انا بس بفرج عليكم ان هي ممكن تغسل، لكن طبق كبير زي كده واخد مساحه كبيره وممكن استغل المكان ليه اطباق اكتر. بس انا دي المواعين عندي النهارده يعني.
يعني لو عندي اطباق اكتر هغسل الطبق ده على ايدي واحط كميه اكبر من الاطباق وكميه اكتر من الصحون يعني بتدخل كده. اهم حاجه في الغساله بقى عايزه اوريكم في رشاش اهو يا جماعه فوق اهو، اهو ده رشاش، تتاكدي انه بيلف معاكي بسهوله اهو، رشاش اهو، تتاكدي مفيش عائق. اوقات بيبقى في حاجه واقعه، حاجه يعني نزلت من الدرج فعاقت الحركه، لازم اتاكد ان ده بيلف بسهوله. ده اهم حاجه في غساله الاطباق، ان اتاكد الرشاش ده كده بيلف بسهوله كده حر الحركه. وبرضه عايزه اتاكد الرشاش اللي تحت ده برضه ان هو حر الحركه. الخطوه دي بعملها على طول سواء في الغساله القديمه قبل ما اشغل الغساله او جديده اهو، بيتحرك بحريه، لازم يكون بيتحرك بحريه كده مفيش عائق اهو بالشكل ده. هنا طبعا بنحط المسحوق في الغساله، بنحطه في الجانب ده، ده درج مخصص للمسحوق فوق اهو. بس انا مش هشغلها دلوقتي، لما هاجي اشغلها هوري حضراتكم المسحوق اللي احنا هنحطه، لان في انواع كتير قوي في المسحوق يا جماعه. كده انا هبدا اقفل الغساله بتاعتي، ولما الميه بس تبقى يعني قويه شويه هبقى شغاله معاكم. دلوقتي يا جماعه هشغل غساله الاطباق. انا كده يعتبر شغاله تاني يوم، لان الميه كانت عندي ضعيفه، فلازم الميه تكون شديده، كان عندي عطل يعني في الموتور، فلما صلحناه وكده هشغلها. الاول هحط مسحوق الغساله. بالنسبه لمسحوق الغساله اللي هو فينش ده، انا جربته، كان فينش زمان يا جماعه افضل كتير، فينش البودر افضل كتير. دلوقتي انا بحس ان هو تنظيف مش قد كده، وبحس كمان ان هو المسحوق بيرطب بسرعه، يعني حتى ان العلبه بيبقى عليها تاريخ الانتاج لسه ما قربش يعني ينتهي وكده، لكن بلاحظ ان هو بيرطب وبيكتل جوه العبوه. ففينش ده كانت العلبه بحوالي 129، واعتبر ان انا يعني ايه ما استخدمتهوش يعني. لكن جربت اللي هو المسحوق ده اللي هو اسمه لوتفيك. لوتفيك كويس جدا وبينظف وجودته يعني جيده جدا بالنسبه لمساحيق البودر. وده فينش زيت الغساله، ما لقيتش منه اي شكوى، بستخدمه يعني في الغساله. العبوه دي من ساعه ما جبت الغساله ولسه موجوده معايا، ما نورتش لسه اللمبه بتاعت يعني ان انا احط زيت. في لمبه بنور كده يعني مكان بيطلع منه وميض كده، نور معين بيطلب منك تحطي الزيت، تحطي ملح، تزودي الغساله سواء بالزيت او الملح، فلسه ما فيش الاضاءه دي ما حصلتش يعني معايا وكده. فانا فينش ما يعني هعمل بيه اي حاجه في المطبخ، لانه بالطريقه ديت مش بحصل على النتيجه منه، لكن مش هستخدمه، هستخدم لوتفيك ده جربته. وفي طبعا الاقوى والاعلى منهم في اقراص فيري، دي كانت عندي لما جبت الغساله، كانوا مديني كرتونه كده فيها اقراص فيري كميه كبيره بس خلصتها. لكن ان شاء الله هي غاليه، لكن هجيبها لان هي جميله جدا، وكمان بتنظف الفلتر وبتحافظ على الغساله والاجزاء الداخليه للغساله. فان شاء الله هبقى دايما عامله يعني ميكس ما بين ان انا مره اغسل بلطفك، او اغسل في الاسبوع كذا مره بلطفك، ومرتين مثلا بالاقراص، يعني تبادل يعني، عشان اخلي الغساله تبقى جودتها يعني في التنظيف اعلى. لكن لطفك استخدمته جميل جدا، والعلبه دي كيلو بحوالي 65 جنيه، معرفش بقى بيبقى فيه عروض عليها ولا لا، لكن انا استخدمته جودته عاليه. بالنسبه للمسحوق، مكان مسحوق الغساله بيبقى هنا يا جماعه، المكان اهو واضح، وجنبيه طبعا ده الخزان بتاع الزيت، وده مكان المسحوق. بالنسبه اللي بنحط معلقه او بنحط معلقتين، انا بملى المكان ده، انا بملى الفراغ ده بملاه بالمسحوق، يعني انا الغساله عندي كبيره وبتاخد مواعين كتيره، فانا بملى بالفراغ ده. والعلبه دي تقعد معاكي الشهر، علبه لطفك دي تقعد معاكي شهر كامل لو انت بتستخدمي الغساله كل يوم هتقعد معاكي. والزيت فينش ما لقيتش منه اي مشكله، ممكن بعد كده اجيب زيت لطفك عادي جدا يعني. دلوقتي الغساله لو كنت مبيته المواعين فيها من امبارح، فعملت دورة شطف سريعة بتبقى موجودة عندك في الغسالة، موجودة عندي مثلا 10 دقايق، ما بتبقاش فيها اي تسخين مية او اي حاجة، بتبقى سريعة، شطف سريع يعني. فانا شغلتها طبعا عشان خاطر ايه، المواعين كانت فيها حاجات لازقه وكده، فشغلت دوره غسيل 10 دقايق. في غسالات تانية بتبقى ربع ساعه، يعني غسالتي القديمه كانت دوره الشطف فيها وقت مختلف عن ده، كانت حوالي 8 دقايق يعني.
فكل غسالة ليها البرنامج الشطف مختلف عن باقي الغسالات. انا هنا هستخدم دورة غسيل درجة 55. بستخدمها في الغسالة، وبس في درجات اعلى في 65، بس انا بحب يعني 55 بحافظ على كل حاجة بدخلها. يعني هنا بدخلها بلاستيكات مع يعني مع اكواب فيها نقشة مع كده، فبحس ان 55 درجة حرارة بتبقى لطيفة جدا على الادوات بتاعتي. لكن لو عايزه 65 مثلا، لو حاجه متسخه جامد ودخلت 65 مفيش اي مشكله. وده بيبقى دايما لما يكون عندك حاجات لازقه او فيها مثلا حروق جامده يعني، فبتدخليها في الدرجه دي. دلوقتي انا هامله المكان المسحوب، وهبدا اشغل الغساله بتاعتي، ولما تخلص هوري حضراتكم النتيجه ان شاء الله. دلوقتي الغساله خلصت خلاص وهديت من السخونيه. ما نفتحهاش يا جماعه وهي سخنه. انا بحط بس عشان الوش بتاعي بس ما يبانش في الغساله. ده كده اول رف اللي هو كان المعالق، وحاطه فيه زي ما انتم شايفين كده، كنت حاطه فيه القطاعات وقطعات البسكوت والسكينه بتاعه الكبه والمعالق. ده تاني رف اللي كنت حاطه فيه الاطباق بتاعتي، وكنت حاطه فيه حتى هنا دي كانت يعني متبهدله يعني فتافيت وكده برضو حطيتها. الكوبايه دي كان مطرحها نسكافيه لازق فيها، وريت لحضراتكم. برضو هنا كان في الاطار هنا فيه نسكافيه. اللي تخلص اطلعها ايه كده فوق. هنا كان فيه زيت او سمنه، الكوبايه دي كده. برضو الكوبايه دي كان فيها برضو دهون سمنه او زيت. دي كان فيها عصير الجوافه، ودي كان فيها لبن رايب. ده كده الرف. ده كان فيه فتافيت بتاعه الكيك. دي برضو كنت السكينه كانت سايبه فيها اثار للكيك للجاتوه اللي انا كنت مقطعاه. المطحنه دي كان فيها الجبنه الرومي اللي انا بشرها. تاني رف دي كنت بصفي بيها الحوض. الطبق الكبير ده كنت عاجنه فيه، وكان فيه اثر عجين مدخلاه. دي كان فيها سلطه وريتها لحضراتكم. برضو لو انت عندك اي مفارش سيليكون زي كده مثلا بنحط عليها زينه في المطبخ، بنحط عليها حاجات سخنه في المطبخ، برضو تقدري تغسليها. الجلافزات بتاعه البوتاجاز والحاجات المعموله من السيليكون تقدري تغسليها برضو في الغساله. هنا دي كانت الكبه زي ما احنا شايفين كده، غطا الكبه. وطبعا لان انا كنت يعني حاطاه بالشكل ده فكان مع ميه هنا، فبخلص منها. وهنا برضو كان فيه هنا اثر الميه، اللي هي طبعا ده جزء كده فيه جزء يعني يعني زي ليه كده ارتفاع وليه قاع وكده، فبيجمع فيه ميه. لكن هنشوف الشكل من جوه. كان فيه هنا اثر عجين يا جماعه. الغساله على فكره ممكن اشغلها على درجه يعني بعد ما يخلص فيه ليها تجفيف، ممكن اشغل بتجفيف وكده، فبتهلك معايا كهرباء اكتر، فانا بكتفي بالتسخين وهي بتطلع كل حاجه كويسه يعني. ده اللي كان اثرها برضو رز نطفت اهي. ولو انا عايزه اجفف بزود قوه الغساله بديها التجفيف، بس ده بيهلك شويه في الكهرباء. لكن هي كده نطفت. انا بستخدم درجه حراره للغساله اللي هي 55، وبتبقى درجه الحراره ديت مناسبه جدا في الغساله بتاعتي، وتنضف لي الحاجه. لو عايزه ازود هزود درجه الحراره، بس مش هحط حاجه يكون فيها رسمه زي دي. يعني الرسمه زي كده بدرجه حراره عاليه ممكن تبوظ. برضو كبه زي كده في درجه حراره عاليه اعلى من 55 انا ما جربتش يعني. ال 65 برنامج ال 65 ما جربتوش، لكن كل حاجه طالعه نضيفه زي الفل اهي. المعلقه دي كان فيها رز لازق نضيفه اهي وزي الفل. العلبه دي برضو يعني كل حاجه طالعه الحمد لله
حتى الحاجات اللي هي الصغيره قوي اللي هي الدقيقه دي قوي، الصغيره دي طبعا نضيفه. السكينه اللي بحط فيها السكينه في الكبه برضو نضيفه. يعني كلها حاجاتها بسم الله ما شاء الله زي الفل. فيعني غسالة اطباق مهمه جدا وبتاخد منك حاجات كتير. يعني مثلا لو انا هغسل مثلا الطبق الكبير ده على ايديا، او هغسل حله على ايديا، بس في المكان ده هستغل الاطباق كتير. اوقات كتير بعمل كده، يعني بستغل المكان الاطباق اكتر واغسل الحاجات التانية. بس انا وريت حضراتكم النهارده انها ممكن تغسل اللي هي الحاجات الكبيره والعلب والحاجات دي، فبتغسل حاجات كتير يعني. وادي الطبق اهو نضيف برضو. فهي كويسة جدا يعني، فيها تنظيف وفيها التسخين بتاعها حلو والتعقيم بتاعها حلو. ولو عايزة ازود الجفاف بتاعها ان هي تبقى طالعة كل مواعين جافة، في ده يعني طريقة معينة كده في الغسالة ان انا اجفف بيها المواعين زيادة. بس انا ما بستخدمهاش الطريقة ديت علشان خاطر بتهلك شوية في الكهرباء. فكده الطريقة كده الاقتصادية هي العادية اللي انا اتبعت الكتالوج في الغسالة. وكل غسالة بتختلف عن الغسالة التانية. يعني الغسالة دي ممكن تكون غير الغسالة اللي انت عندك او انت ناوي تجيبيها في الاستخدام في الحرارة. فكل غسالة بتختلف. ان شاء الله كده جزء من كلامنا عن غسالة الأطباق خلص. بعد كده هنبقى أقول لكم ليه إحنا في بيوتنا ممكن نكره الغسالة أو ما نحبهاش. ليه معتقدات غلط في إحنا وطرق معينة بنستخدم بيها الغسالة غلط بتخلينا نكرهها. فإن شاء الله في فيديو تاني هبقى أشرح لكم ليه إحنا بنكره غسالة الأطباق. شكرا لحسن المتابعة.